الحمد لله على السلامة يا أبي، راح الشر. الحمد لله على السلامة يا روحي. الله يسلمكم يا رب. صار لي زمان هون؟ لا يا أبي ما صار لك زمان، أهم شيء هلا تقومي بالسلامة. إن شاء الله يا عمري. تاريكي غالية يا خاتون، وعلى أبوكي خص نص. الله يخلي لي إياكم وما يحرمني منك يا حق. يخلي لي روحك يا أبي، هاي الكبيرة لا تاكلي همها، جمعة زمان بإذن الله وبترجعي بتزيني البيت وأرض البيت. يا رب. والله ما بعرف منين اجى الحصان، من وين اجى؟ ما حسيته غير مثل الثور وهايش ضربني وزتني بالأرض. مقدر مكتوب اختي، مقدر مكتوب، المهم قومتك بالسلامة وكل شيء ثاني مو مشكلة. إن شاء الله يا رب. يلا الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. رح روح شوفهم إذا بيجيبوا لك لقمة بتقيتي قلبك فيها. إيه؟ يلا أبي يلا، الله يرضى عليك.